السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا ديما بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الرفيسه هادي بالطريقه ديالي اللي كتجي غزاله ورائعه. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كتجي فنها. ودابا غندوزو لطريقه تحضير المكونات. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم الرفيسه بالطريقه ديالي اللي كتجي غزاله وكتجي فنه. عندي هنا واحد الفروس صغير بلدي، ها هو كيتيبان لكم. عندي هنا واحد جوج حبات البصله كبار اللي قطعتهم، ها هما قطعتهم. وعندي هنا جوج ريوس ديال الثومه وراسق نقيته، واحد جوج حارات، واحد القبيطه المعدنوس. وعندي البصله صغيره ها هي. وعندي خلاص الحلبه. عندي التوابل، عندي هنايا شكينجبير، الابزار، الخرقوم، معلقه صغيره مع مراج ديال المساخن او راس الحانوت، والملحه كتبقى اختياركم. وعندي هنايا الزيت نباتيه، وعندي الزعفران الحر اللي رقدته في الماء ها هو. عندي حب رشاد كنخليه هو الاخر. دابا ان شاء الله غادي نبدا معكم. نجيبو الكوكوط ديالنا نديرو فيها هذا الفروج، كنضيف عليها هاد العطريه هذه كامله. كنزيد عليها الزعفران، نزيد عليها الزيت، دابا غنشر من هذا الفراج هذا غير مزيان. دخلوا هاد العطريه هذه، دابا غنخلي هادو نديرهم جانبا هكا الثومه. وغادي نجيب هاد البصله، هاد الكميه هادي كامله غنخويها لها بالثومه ديالها بكلشي. وهاد البصله واخا كتشوفوها هكا ملي كطيب كتنزل. صافي كنحركوها، صافي كنحركوها هكا. انا ما كنديرش فيه مطيشه، واللي بغى يدير فيه مطيشه يديروا. هانتوما كنزيدوا هاد الحلبه هذه، كنزيدوا هاد الثومه معدنوس. دابا غنردوه فوق البوطه. دابا البنات دابا غنزيد عليها الماء، غنزيد الماء ونسد عليها الكوكوط ونخليها. هي كتبان لكم واحد الريحه كتطلع غزاله. ودابا ان شاء الله يا ربي غنسد دابا عليها وندوزو نوجدو العجينه المسمن. ودابا البنات عندي هنايا نص كيلو ديال الفورص، درت له قبيصه ديال الملحه كتبقى اختياركم. دابا غنعجن معكم ان شاء الله. بغيت نشارك معكم كلشي تشوفوا حتى نتوما. عندي غير الماء دافي،
اللي بغى يخلط الزرع مع الفورص حتى هو زوين. دابا صافي ما غنزيدوش الماء، دابا غنجمعوها في هاد الدقيق. انا درت غير واحد الكميه حيت غير انا الراجل والدراري صغار ما كياكلوش مزيان. راه واخا تشوفوها هكا راه غادي نجمعها غتقصح، حدك نتوما كتدلكوها هي راه كتقصح معاكم. ودابا ها هي جمعتها، ها هي كندلكها هي. صافي دابا غادي ندير لها شويه ديال الزيت ونخليها، غادي نديرها فواحد البلاستيكه ونخليها واحد 10 دقائق هكا ياك تطلق شويه، ونعاود نديها ونجيبها ونقطعها كويرات صغار. نديرها فواحد البلاستيكه صافي، ونخليها دابا تطلق ونرجع معكم. هانتوما البنات كي تشوفوا المريقه ديالي ها هي طابت. دابا غادي نضيفوا عليها هاد الحبرشاد هذا، ها هو عرفتي راه كيجي غزال تيجي، والحبرشاد راه صحي. دابا نزيدوا هاد الحارات، واحد الريحه كتشهي من داكشي. دابا غادي صافي غادي نقص عليه البوطه ونسد عليه نخليه يشرب ديك المريقه شويه ونطفي عليه. دابا العجينه ديالي درت هاد البلاطونه هادي باش ندير فيها المسمن. دابا العجينه ديالي هي طلقات، عندي الزيت، عندي شويه ديال الدقيق باش نقرص. دابا نبقى نشكل في الكرات ديالي. هانتوما العجينه كيف طلقات، ندير غير كرات صغيورين. عندي الطاجين انا صغير، داكشي علاش درتهم غير صغار. دابا غنستمر نقطع الكريسات صغيورين. كما كتشوفوا دابا شكلتهم كرات صغار. دابا غنغطيهم بهاد البلاستيكه هادي نخليهم يرتاحوا.
باش يطلقوا، باش يجيونا ساهلين في التوراق. كون ما غطيتهم بالبلاستيكه هكا كيجيو ساهلين في التوراق. بعد ما يطلقوا ان شاء الله يا ربي ونطلقهم قدامكم وتشوفوا. دابا الكوارات ديالنا ها هما طلقوا. دابا نبدا نشكل فيهم. بسم الله. نجيب عاوتاني كويره اخرى. كنجيب شويه دقيق ونرشو. كنجيب هادي كنخليها جانبا هنا تطلق. كنضرب عاوتاني وحده، كندير وحده فوق وحده غير بجوج باش كنخبز انايا. نرشع عاوتاني بشويه ديال الدقيق. صافي كنستمر وحده فوق وحده هكا. كندير واحد الخمسه وكنبدا نخبز. كنرشو الزيت ونرشو شويه ديال الدقيق باش ملي كنكونوا كنخبزوهم كيتحلوا لينا. كنخليو البلاستيكه مغطيه محدنا مغطيناهم وما كيزيدوا يطلقوا. الطاجين ديالنا راه درناه فوق البوطه كيسخن. دابا راني شكلت هادو غنخليهم مطين. دابا غنرشو المقله ديالنا بشويه الزيت. دابا غنرش المقله ديالنا بشويه الزيت. غنجيب الملوحه ديالي غنحطها. صافي غير نحس بها كتنشف ونقلبها. كنديروا الدقيق بيناتهم باش كتبقى تحل راسها كتحل. هانتوما غتشوفوا معايا. ها هي كي تتنتفخ باش كتحل.
كنديرها هكا باش كطيب من الجناب. دابا غنحيد هذه باش نجيب الاخرى. كنضغطوا هاد الحاشيه هذه باش كتجي منطقه. هانتوما شتي كتجي محلول. ها هو ها كيتحلوا الراس وكيتحلوا. دابا غنجيب الاخرى نرش المقله ديالي رشه الزيت. صافي كنستمروا بهذه الطريقه حتى كنساليو هذه الكميه اللي عندنا كامله. دابا ساليت التقطاع ديالي. دابا ان شاء الله يا ربي غندوز معكم باش نسكي. بسم الله. التويمه ديالي كي بقات ها هي كنخليها جانبا هي الاخرى.
كما كتشوفوا راني ساليت الرفيسه ديالي دابا. ها هي كتبان لكم الثومه ديالي والحار والبيضات، كيجي داكشي غزال تيجي. كنتمنىكم يا ربي تجربوه وتخليوها لي في التعاليق. وانتم كتشوفوا كتجي غزاله، وداك حب رشاد اللي درتها هو تيجي حتى هو زوين، وراه صحيح حب رشاد. وكنشكركم كاملين. هانتوما كتشوفوا كي تجي فنه كتجي. وما تنسونيش بجيم ابوني وتخليوها لي في التعاليق. وشكرا لكم، ونتلاقاو فيديو ان شاء الله يا ربي الماجي. وبسلام عليكم.